ريت كي باش تعمل ريفيزيون البلوك نتاع فورزا وتبدا المشكله معناها ماهيش بان نتاع زيت، مثلا عندك سانكرو ولا بينيون في البواطه مكسره ولا موضوع خاطي معناها السيركوي نتاع الزيت، ما فهمش علاش باش نبدلوا البومبه نتاع الزيت، نرجعوا البومبه القديمه فهمت. ولكن لازمك تحل تنظفها، فما اللي يعاود يركب ما يحلش البومبه يخليها راكبه في الكارتير ويعاود يركب، لازمك تحل تنظفها. علاش؟ على خاطر معناها ينجم يدخل لها البافير وقت التنظيف يكونسيها، يدخل لها بافيرة ولا رمل هنا، عبارة ما عملنا شيء، عبارة معناها جيت تكحل لها عميتها فهمت. لذلك ما فيها باس نحيوها نعملوا لها تنظيفها باهية ضربة هواء وعاود ركبها.